آدم عرشا وكرسيا من أجل نورها بات الدنيا والبيت وما سعى ودار سلام عليك سلامي سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسماء إلى مقدسه على متن البراق مع أجناده فصلى هناك إماما لرسله وكان إماما لكل إمام عليك سلامي حبيبي سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسماء إلى مقدسه على متن البراق مع أجناده فصلى هناك إماما لرسله وكان إماما لكل إمام عليك سلامي يا رسول الله إني قديمكم ما لي وسيلة غير إحسانكم مع ذنبي وذلي أرتجي ربكم ببعدكم داعي شفاي قربكم ومتى أفوز منكم بمرامي عليك سلامي اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة القدر اللهم صل